إلى مدينة تعز، حيث نبحث عن رجل اسمه فائز. يتذكر الناس أيام مجده، يوم كان لا يتأخر في مساعدتهم ومنحهم ما يحتاجون إليه في مرضهم، وقد وجدناه في حال غير كل ما نقل عنه. عرفي لي التطبيق المقابل. عرفي لي التطبيق المقابل. تطبيقا ثابتا. فالوالدة قلت لي مثال، قلت لي شوف يا ابني، شوف أنت خليك صامت زي الشجرة، الشجرة لما تموت تبقى ثابتة. أنا فايز أحمد غالب بن عمر العبسي، من مواليد بني علي عبوس، مديرية حيفان، محافظة تعز. أنا تلقيت التعليم الابتدائي في القرية، والإعدادية والثانوية في مدرسة 26 سبتمبر، والدبلوم حق الصيدلة من عدن. يحاول فائز التمسك بعالمه القديم وبمهنته التي لا يعرف غيرها، وها هو يقصد عملا مؤقتا يثير في داخله الحنين إلى ما كان عليه، حين كان له القدرة على بيع الدواء بسعر رمزي لمن يحتاجه وتقديمه مجانا لمن لا قدرة له على الدفع. بعدين الحمد لله مارست عملي طلعت لا تعز واشتغلت في صيدلية شاهر. بعدين انت توظفت في 96 في مكتب الصحة، ووزعونا على مستشفى الثورة في تعز. بعدين اشتغلت عند الدكتور أحمد عبد الباري من عام 2000 ل 2005. تعرفت على بعض المندوبين واصحاب الشركات، فقلت لهم ما رايكم افتح لي صيدليه كل حاجه؟ قالوا ما عندناش مانع. اكثر واحد ابدا استعداده لي عمي عبدو علي الدهبلي، واحد من ماويه، اكثر واحد هو اللي وقف بجانبي وساعدنا وفتح لي الصيدليه. فتحت الصيدليه في شهر 7 2005. الدكتور احمد عبد الباري قال لي ما رايك اخي فايز تجلس عندي في الصيدليه وتمارس عملك في الصيدليه، عندي موظف لك وتشرف على الصيدليتين. قلت له يا دكتور اللي يمسك في الرجلين انا شينا في اي وقت في حاله سفر غيابك انا مستعد اغطي عملك في الصيدليه حقك بجانب صيدليتي. حين يكمل عمله في المشفى يخصص وقته للجلوس قرب منزله وتقديم المشورات لمن يقصده، ويقدم أدوية مجانية للحالات العادية من لا يملك أصحابها المال للوصول إلى المشافي. وقد عرف بهذه الميزة منذ أيام امتلاك صيدلية خاصة، ولم يحب التخلي عن تلك الصفة. بديت تحصل على مضايقات، يضايقون المتحوطين، انت مع المقاومه، انت مع 2011 انت مع الساحه، انت قلنا لهم يا جماعه انا لا مع الساحه ولا مع الثاني، انا طالب عمل عندكم في القحمليه، انا جالس اقدم خدمه لكم منشاه صيدليه داخل المنطقه حبا للناس، لانه الناس طلبوا مني اجلس، اضطريت اعمل. قالوا لي لا انت اللي تندي احداثيه تجيب التليفون حقك السيار. قلت لهم انا ما عنديش تليفون سيار، معي تليفون صغير. فعلا كان معي تليفون صغير كذا، اديته لهم. قالوا لا هذا مش التليفون، انت معك تليفون تصور تنقل احداثيات للشيخ حمود. قلت لهم انتم ما تقدروش تنزلوا المدينه متضررين، اضطريت ان انا اجلس عنده في المنطقه هذه اقدم خدمه. قالوا لا نحن في حاله يعني شفناه كنا تكرر ممكن نجي نحرق بالصيدليه. قلت لهم خير ان شاء الله خير يعني. لم يتوقع أن يصبح التهديد واقعاً، وأن يتحول كل ما بناه خلال سنوات عمره إلى ركام. استمريت جالس امارس عملي، مشيت كل اموري تمام الحمد لله، لكن بديت الامور تضايق علي، اضطريت ان انا اغلق. نزحت للبلاد للعبوس عند الوالده، وجلست 3 سنوات وشهرين عند الوالده. جلست في القريه، كنت امشي كذا ما اخزنش، انا من النوع اللي ما اخزنش، جلست امشي. تواصلوا معي من منطقه فوق الوالد عبد الغني هزاع نعمان الله يرحمه ويسكنه الجنه قد توفى. قالوا لي الحاج عبد الغني يشتوك يا فايز. قلت لهم خير ان شاء الله يشفي. بعد الساعه 5:30 25 قلت لهم الان الوقت متاخر ما بطلعش اطلع، فطلع له ان شاء الله بكره. طلعت له قال لي شوف يا ابني عمتك اللي هي زوجته
ساكنه كذا قريب من الصيدليه، يقولون انه فقروه في الصيدليه حقه. قلت لهم مش معقول يا عم عبد الغني انه فقروه بالصيدليه حقه، ايش اللي فقروه؟ قال يقولون انه فقروا العماره وتفقرت العماره وانتفضت الابواب لا برا، خرجت الابواب كلها لا برا والادويه حقك في الشارع. كانت لحظة قاسية حين وصل إلى المنطقة ورأى كل شيء قد تدمر تماما ولم تبقى سوى أعمدة يمتلكها غيره. منذ ذلك اليوم تغيرت حياته وحاول جاهدا أن يبقى متماسكا متذكرا ما كان عليه الحال. راح ضمارير، راح الرهونات، راح عليه الديكور، اللوحه، الكمبيوتر، اللابتوب، كان معي كمبيوتر لابتوب، رهونات حق الناس، الضماري، شغلت لك ديكوري، راح كل شيء، راح كل ما املكهم في الصيدليه يعني فيه. محي كل أثر لوجود صيدلية فايز، لكن أمرا واحدا ظل حيا وبقي اسمه مدونا في كشوفات كثيرة في المدينة وخارجها. بعد ما تفقرت صيدليتي قالت لي الامانه عمي عبد علي الدهبلي اولاده للقريه وانا موجود في القريه كل حاجه، وجلست واستقبلتهم كل حاجه وضيفتهم كل حاجه. بعد ما ضيفتهم شافونا ان انا ضيفتهم اهتميتوا فيهم كل حاجه، استحوا مني انه يمدوا لي بكشف المطابقه الحساب انه عندي مديون يعني. قلت لهم هاتهم بوقع، وقعت على المدينه كل حاجه. اخي عبد الكافي هز عقازم الله يحفظه ويطول عمره، قال لهم شوفوا انتم مقتنعين انه الاخ فايز وقع لكم على المدينه ولا من الان انتم مش مقتنعين؟ خلونا احنا هنا اصحاب منطقتهم ممكن ندبر لكم المبلغ. فاضطريت بعدين لا وعدت وانا قلت اول ما اوصل لا تعز بعمل حال بسدد المدينه. طلعت لا تعز عرضت بيتي للبيع وجلست فتره عرضه وحصل ما حصل يعني تهمقوا في بيت بسطوا. بس انا الصراحه كنت ما انام النوم، قلق قال لي قلق اشياء فيه مع الناس اسدد لهم فلوسهم. اضطريت ان انا ابيع البيت وسددت الديون والحمد لله سددت الديون وما بقاش علي اي حاجه كمديونيه للصيدليه. بعد بيع منزله الذي لم يكن قد سكن فيه مع أسرته الصغيرة عاد إلى حالته القديمة قبل سنوات طوال. يومها كان ما زال متخرجا من تعليمه لا يمتلك غير شهادة وحلم بحياة جديدة. اتمنى ان انا ارجع افتح منشاتي من جديد يعني. اتمنى ان انا افتح منشاتي من جديد يعني. هذا اللي اتمناه من الله تعالى يعني. انه ربي كذا يوفقنا وافتح المنشاه حقي من جديد. اشتري لي ديكور، اشتري لي لوحه، اشتري لي ثلاجه، اشتري لي ضمار يعني. انت عارف الضمار اليوم شوف العمله كيف طالع نازل، السعودي كام، الدولار بكام. ايش اللي بقدر اعمله يعني. كنت بالبدايه عاد العمله لما طلعت انزل اشتري اعمال اعاده ديكور برجع انزل انا من نفسي للسوق. لكن الان ما بقدر اعمل حاجه الصدق يعني. الوضع صعب جدا الامور الصعبات يعني. انا قلت لك متألم على نفسي يعني من صيدليه لا حطاب يعني. ايش هذا؟ ايش اللي حصل هذا؟ السلام عليكم. كيف حالك يا عم فائز؟ الله يسلمك الحمد لله. ايش اخبارك؟ كيف امورك؟ والله الحمد لله زي ما تشوفي يعني من صيدليه لحطب. هذا وضعي انا الان. ممكن تقرا هذه لو سمحت؟ يشقرها معاه شوف شنو ما يشقرها معك شنو يشقرها. شوفي كيف ارتعش يعني. شوف تقرا؟ ارتعش من الوقت يشقرها يعني. رغم ما تعرضت لهم بعد فقدان صيدليتي الا ان لم ابخل على الناس، حيث الانسان قرر ان يعيد الي ما فقدته من اليوم بعد معك بتجهيز صيدليه جديده وعوده قديم. الف مبروك. ايش هذا الكلام؟ هذا معقول؟ مش معقول هذه صيدليه الا معقول. مش معقول. ايش معقول هذا الكلام؟ هذا يا اختي صيدليه مالك انت. الله كريم. والحلم اصبح حقيقه. حلم صح ان شاء الله يا دكتور.
يبدأ حيث الإنسان بتنفيذ المشروع، ولأن ما تحتاج إليه الصيدلية أثاث وتجهيزات نوعية، فقد تم إشراك فائز بكل خطوة يقوم بها طاقم البرنامج. حدد المكان في الحي الذي يعرف الناس فيه فائز، ولأنه لم يرغب في اختيار مكان بعيد عنهم فقد اعتادوا وجوده وأحسوا بعمله. يعاد تشكيل المحل بما يتناسب ليكون صيدلية. بعد تجهيز الديكور وتركيب إضاءة المنظومة الشمسية، علت لوحة المحل والتي تحمل ذات الاسم الذي كان عليه في السابق، مخزن إسلام للأدوية. يذهب فريق حيث الإنسان إلى الشركات الدوائية ليتم توفير كافة الأدوية التي يحتاجها السوق وكل ما يتطلبه مخزن الأدوية.
يوما ما قبل هذا قصد فائز ذات الشركات لسداد ديونه وإبلاغهم أنه أصبح عاملا في صيدلية لا يمتلكها، لكنه عاد إليهم برفقة طاقم البرنامج الممول من مؤسسة توكل كرمان، والذي وفر له ما قال عنه مستحيلا. قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت. قل هلا كل إيمان أن القطر بدء الغيث، وعطائي بذرة بستان، وسعادتنا تكمن حيث يتجلى فينا الإنسان. بيدينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم. قد تصبح أحلامك قدرا لو بك. اليوم انا سعادتي لا توصف، كنت محبط لما دمرت صيدليتي في نفس المنطقه، وعدت ان اصل في الثقه. الحمد لله انا اشوف الان بديت اخطي زي الطفل الذي بدا يحبي، انا الان بعد نفسي نفس الطفل الذي بدا يقوم بدا يمشي يعني. واشكر الاستاذ توكل اقسام خالد كرمان، واشكر برنامج حياة الانسان. وضميري حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.